سرنا بعون الله، منهاجنا تقوى. السلام عليكم. في هذا الفيديو باش نوريكم طريقة استئصال كيس الجص من الطيور. أول حاجة باش نعرفوا كده كيس الجص شنيا ونوريكم هو شنيا. هو شعرة مش شعرة، ريشة مقلوبة في الجناح أو تكون في الظهر، زاد أسفل الظهر أو في الجناح. ريشة مقلوبة هي تكون أكثر الأوقات اللي تظهر فيها معناها الجص هذا في الطيور معناها الرادسة، الميتاسيون، معناها الطفرات. هذيك أكثر طيور تظهر فيها من الكيس هذا، ونادرا ما تظهر، مش ديما اللي هي تجي. أما ذي تقلق الطير في الطيران، في واللي جناحه ديما طايح، كما تشوف جناحها يبدا هابط اللوطة، مش يبدا في بلاصتو هكا مست فيه، يبدا هابط. هذاك لازم يتنحى. حاجات نسحقوها باش ننحو الحاجة هذه، لازم يكون عندنا المشرط، تكون مشرط تكون لازم يكون نظيف، مشرط. ونسحقو ملقاة باش نجمو نجبدو به الشعرة المقلوبة. وحاجة مهمة هي معقم باش نظفو به الجرح قبل ومن بعد العملية. ولازم نلبسو قفازات على الميكروبات. حاجة مهمة ياسر كي نجو نحو في كيس الجص من الطير، لازم نتأكدو في بلاصة نتاع كيس الجص ما فيهاش عروق. لازم ما يكونش باش نقطعو نحنا بالمشرط، ما يكونش فما عروق في الكيس، يصير له نزيف وبرشا حاجة أخرى. نحو شوية الريش اللي نغطي الجص. هذه الطيرة هذه اللي باش نعملولها توا استئصال الكيس، هي زيبرا جامبو أو بنغالي جيون. زيبرا جامبو. نعقمو الجرح. نبدو بسم الله. كما قلنا نرد بان نضرب الأوعية الدموية.
ما تشوفوا هاي خرجت. صحيح نحى الجصة يتنحى. قعد كان الجلدة منتفخة، فإن شاء الله 3 أو 4 أيام ترجع لمكانها. ولازم نهارين أو 3 أولين ديما نعقموها لين يتسكر الجرح، ديما نعقمو بالمعقم لين يتسكر الجرح باش ما يثيرش التهاب تولي فما جراثيم والجناح يتضرر، ونفصلوها على الطيور الأخرين. هذا هي نهاية الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم. متنسوش تدعمونا بلايك والاشتراك في القناة. خلوكم مع فيديو بسيط لاستحمام الطيور. السلام عليكم.
لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.